السلام عليكم الاخوان. هذا فيديو خفيف غنديرو على الكراب. كما كتعرفوا الاغلب الناس كيعرف ان الكراب فيها الخاويه والعامره. غنوريكم الفرق بين الكراب خاوي والكراب عامر. وباش تعرفوا الكراب الخاوي والعامر، ان الكراب الخاوي الا شريتي شي كراب وكانت خاوية وديتيها طيبتيها، فاش كتبي تاكلها ما كيكونش فيها اللحم كاع، كتلقاها خاوية من الداخل. والكراب العامر هو اللي كيكون فيه اللحم. وبالنسبة لهذا الكراب راه زوين ودواء وكل شيء، يعني اغلبية الناس كيقلبوا على الكراب العامر. الفرق بين الكراب الذكر والنتوى ماشي مهم نعرفو، واخا كاع نعرفو، حيت كاين الذكر الكراب خاوي وعامر، وكاين النتوى اللي خاوية وعامره. النتوى هنا ديالها هنا كيخرج ليها، هنا كيكون فيه البيض، وهذا لا الذكر كيكون هكا. وكاين النتوى اللي عامرة وكاين النتوى اللي خاوية، وكما كاين الذكر اللي خاوي وكاين النتوى اللي عامرة. هنا الاغلبية الناس اش كيديروا الكراب؟ كيهزوه هكا. الا كان ثقيل راه كيكون عامر، كان خفيف راه كيكون خاوي. وكما كتشوفوا الضفار تاعو هنا، هو عنده هنا الضفار، وهنايا عاوتاني عنده الضفار. كاين اللي كيقل او عاوتاني هنا الضفار تاعو، كاين اللي كيورك ليه على الضفار هادو. الا كانوا الضفار قاصحين راه كيكون عامر، كانوا الضفار رطبين كيكون خاوي. هكا باش كنعرفوا الفرق بين الذكر خاوي وعامر. بحال هذا دابا فيه 2 كيلو، هذا دابا الثمن ديالو غيسوى شي 20 درهم، غتسوى هذه 15 درهم، المهم 15 20 درهم غتسوى هاد الكرابه هادي. ولكن الا كانت الكرابه ديال الكيلو غتسوى شي 10 درهم. وبالنسبة للصندوق، ثمن الصندوق الكراب الا كان بحال هاد الكراب هادي اللي غليظ كما كتشوفوا، يسوى الصندوق ما بين 150 حتى 180. والا كان الكراب moyen والرقيق راه من 100 درهم 120، داك هو الثمن ديالو. ونتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو. السلام عليكم الاخوان.